السلام عليكم، مرحبا بكم الناس كليكا. اليوم 22 ديسمبر 2023، ما زالت امطار صغيرة تفصلنا عن اخر نقطة في قارة افريقيا. الطريق الى الامام. لا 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 لا. بلايص نتاع فقراء ولا فقراء، كلهم فقراء. ساكن عنده فلوكة ذاك، فلوكة ودار على البحر، فقراء الكل. لا لا. ناس تكمبي خيم وكرفان موتوات عاملين جو. صباح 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 خير. البلاصة ذي هايلة هذي. شوفوا في الماكلة، جوعت والله، جوعت مت بالشر الصباح. يا مينتي تعرف الخبزة ذي والدبوس المية ذي 7400. فطور صباح هذا 7400، خبز ومية كوب. آخر نقطة. كما تشوفوا ذي خريطة افريقيا، من الشيرة ذي الجنوب ومن الشمال هاي تونس. خسارة ما تقدرش بالباهي، لازمني درون. ان شاء الله ان شاء الله في المستقبل القريب ان شاء الله. وتو باش نمشي للنقطة ذيك. تيحي تحت تيحي تحت تيحي تحت. بسم الله يا ربي، بسم الله بسم الله المانع الستار. اسمع صوت البسكليت ولا صارت كلها. Good morning. مرحبا بكم في اخر نقطة في افريقيا. وصلنا المنارة، باش نطلعو غادي تو نعملو دورة بعدين نخرجو. batterie فات سي تاع الكاميرا. نطلعو الفوق بالفلوس وتخلص كان بالكارت، وانا ما عنديش كارت. نوصل فوق، يعني فوق هو البيل فايدة. مشكلة على مشكلة. ختامه مسك ولا فطور الصباح تو كيف تعرف برضه. بسم الله. السلام عليكم يا حي. نقول لكم شو باش نعمل في المستقبل.